انا اذا هسه اشغل لك اغنية لفنانه اسمها ساجدة عبيد، اغنية عراقيه، تعرفين تأدين على هاي الاغنية، ترقصين عليها؟ حجرب. ضروري نجرب. خليكم ويانا، في امان الله. انا اريد اعوف الكل هلي وارجع امشي وياك، خلوني وبدال الظعن ما اقدر بلياك. ولك مهموم عند النوم، اموت بيوم ما حضنك، ولو بيدك يجيني الموت اريد انك وعشت انك، ولو حبك يذبل بنار احب انك. ثقيل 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 ثقيل. تحاولين دائما تشتهرين باي طريقه كانت؟ أنا لو ردت أشتهر هسه أطلع يعني أشتهر. لا لا، كمليها يا كمليها، لا لا، شو تقومي طلعيه. صح او خطا تحاولين؟ لا لا، شو تقومي طلعيه، يلا. شقل امي من اروح انكسرت الشيش. قال لي: وانت من جنابك؟ قلت له: انا اخوك ابو عزرائيل. قال: وذا ابو عزرائيل؟ عشان قلت صديق تحكي؟ قال: والله وذا ابو عزرائيل تهددني؟ عمي، قلت له: قول يلا. قال: والله وذا ابو عزرائيل. خاب، قلت له: دولي. قلت له: ابو نجماتك الله كم نجمه عندك؟ كم نجمات عندك؟ من اربعة، الله الف نجمه عندي وما تكبر على العالم فقريات. تحبين الحيوانات؟ جدا. وليش للحين ما حبيتيني؟ اقدم شارع بغداد. شارع الرشيد. اجابه صحيحه. ازيد الحكام كتلوا رب الاغتيالات في شارع الرشيد، يوميا مقتول رئيس، بس الزوج اللي يعبر من هناك. دخ هذا القتل، هذا القتل، يعني تنادون الاغتيالات هناك، لا تروح يعني الزوج تدري هناك اغتيال، لا تعبر. مرة سألتك شنو مواصفات فتاة أحلامك؟ اول شغله ما مسويه لو شغله تجميل بوجهها. كله طبيعي، ايه، ثاني إيه. شغلة؟ وطويلة. سيارتها، يعني عندها سيارة، المهم. انت مرة طلعتي قلتي انا اعلامية ويريدون ينامون وياي ما يخلوني اشتغل بالاعلام، ومرة قلتي انا ممثلة والمخرجين ما يسووا لي اعمال وما يقبلون لان يريدون ينامون وياي، وبالاخير كلهم ما خليتيهم ينامون وياك ورحتي تغنين بالملهى. شي اخذتها على حب لو شنو؟ اي على حب، صار لنا 30 سنة، ما في اليوم قلت لها ولج. ربي اريد رجال نفس الحجي. ان شاء الله تلقي شاب يريحيش. من هو والد الامام العباس عليه السلام؟ الإمام الحسين عليه السلام. اخي والله خجل بالقران الكريم، فشله وخجلتونا قدام الكعبة نفسها، ماكو الله بيت الله هسه الله سلام الله على رب العالمين. النوبة، استغفر الله، هاي بالسوق ملبس مرته بنطلون حصر، يريد بس واحد يلبس بابا ينفتك. يقول له: ايش بك تباوع؟ يابا انا ما مباوع، انت مخلي مرتك طيسها طالع، شنو غلط انا؟ انت مخلي مرتك جسمها طالع للعالم. ابو النبي شو تباوع؟ ابا طبعا اباوع غير سينما. شنو امنيتك في الحياة؟ امنيتي اموت وانا ساجد. انت تصلي؟ لا.